الملكوت وأن يملك الله تبارك وتعالى ما خلق الملك، يعني أن يكون الملك بيده الملك كما نقول في الأذكار والتسبيحات، وهو تعبير قرآني. زائدا ماذا؟ مضافا إليه ماذا؟ مضافا إليه التحكم والتسيير. التحكم والتسيير في هذا. المهندس يصنع بيتا ثم يتركه، لا يملكه، صحيح؟ وإن ملكه لا يستطيع أن يتحكم في مصيره. زلزال، رجع، طوفان، فيضان، انتهى كل شيء. ريح عاتية، انتهى كل شيء. لا، صاحب الملكوت لا إله إلا هو يملك الملك زائدا ماذا؟ التحكم فيه. طب التحكم فيه والسيطرة عليه كيف يكون؟ بقوانينه، لأنه محكوم بقوانين الحق لا إله إلا هو. وهذا معنى أنه خلق السماوات والأرض ماذا؟ بالحق، بالقانون. وهذا بعض معنى إراءة الله لإبراهيم خليله أبي الأنبياء ملكوت السماوات والأرض. كيف يعني؟ أوقفه تبارك وتعالى إن بطريق الوحي الاصطلاحي وإن بطريق الإلهام كما ذهب بعضهم على إيه؟ بتعبيرنا الآن على بعض القوانين المسيرة لهذا الوجود. عرف على فكرة إبراهيم تشوف من بعد أيضا إلى شيء من هذا، إلى مزيد. أرني كيف تحيي الموتى. إذن هو يعلم أنه لا يحيي الموتى إلا الله، يعلم هذا كل مؤمن، فضلا عن إبراهيم أبي الأنبياء وشيخهم، يعلم هذا، لكن يريد أن يرى كيف يعمل القانون، كيف يتم هذا، كيف يجري. على فكرة الذي تشوف إليه الخليل عليه الصلاة وأفضل السلام هو الذي تشرئب إليه أعناق همم العلماء بالمعنى إيه؟ العلم التطبيقي والبحث والتجريبي. يريدون ألبرت أينشتاين هذا الهائل، هذا العاقل الهائل المخيف المؤمن بالله، والذي يتعزى الملاحدة دائما بأنه إيه؟ لا مؤمن على طريقة اسبينوزا، يعني بانثيست، يعني وحدوي، يؤمن بوحدة الوجود، يعني يعادل بين الله وبين الطبيعة. الطبيعة هي الله، الله هو الطبيعة. غير صحيح، وسوف نقول لماذا غير صحيح. خاصة ريتشارد دوكنز دائما يقول هذا، ويقول حتى يعني بمعنى ما يريد أن يصور لنا أن إيه؟ أن أينشتاين يعني شبه ملحد. غير صحيح. أينشتاين كان يغضب جدا ويتبرم، وصرح، وهذا ثابت طبعا، ثابت في الكتب الموثقة، أنه كان يقول أكثر ما يغيظني أن هؤلاء الملاحدة يستعملون كلماتي في دعم دعواهم. غير صحيح. قال أنا بعيد جدا من الإلحاد، وأيضا بعيد من أن أسمى وحدويا. هو أنكر أنه يكون بانثيست، يعني قال لا أنا مش مؤمن بطريقة سبينوزا. طب بأي طريقة مؤمن؟ هو مؤمن بطريقة آيزاك نيوتن. إسحاق نيوتن كان يرى أن الله هو الذي أبدع هذا الوجود، وهو الذي يسيره ويتحكم فيه، وبالتالي صرح في البرنسيبيا، باللاتينية البرنسيبيا أو برنسيبيا، اللي هي المبادئ الرياضية للفلسفة الطبيعية. بين قوسين ايش هي الفلسفة الطبيعية؟ الفيزياء، كيف تسمى الفلسفة الطبيعية. في المبادئ البرنسيبيا صرح إسحاق نيوتن بأن الرب لا إله إلا هو، وهذا إلى الآن مطبوع بفضل الله وموجود في أحد أجزائه، بأن الرب تبارك وتعالى هو الذي أوجد هذا العالم أو هذه العوالم وتحكم فيها، وبالتالي هو أكبر منها. لا يمكن أن نعادل على طريقة سبينوزا والوحدويين بين الله والطبيعة. الله أكبر من الطبيعة، مستحيل أصلا أن يكون الله والطبيعة. كلام فارغ هذا، فلسفيا وعلميا كلام فارغ. هذه الطبيعة لكي تكون معقولة أيها الإخوة، وقابلة للفهم وقابلة للتفسير، لابد ماذا؟ أن تسير بقوانين، والقوانين لابد لها من واضع. ولذلك بول ديفيز عالم الرياضيات التطبيقية الشهير جدا يقول الملاحدة، بما فيهم حتى علماء ملاحدة فيزيائيين ورياضيين، الملاحدة يرون أن الطبيعة والعالم غير معقول، وأنه عبثي، ومن موقعي كعالم أرى من الصعب جدا أن أتقبل هذا الموقف. لماذا؟ لا يمكن نشأة علم ونشأة محاولات لفهم العالم إلا بعد التسليم. يقول بول ديفيز وكل العلماء الملاحدة هم علماء ملاحدة يؤمنون بطريقة التسليم، يعني لا يسائلون أنفسهم، لا يسائلون الموضوع، يؤمنون على طريقة التسليم، على وجه من وجوه التسليم. بماذا؟ بوجود قوانين تحكم هذا العالم. حين تتحدث عن قوانين أنت تتحدث عن ماذا؟ عن انتظامات معقولة عن عقل. لذلك العلماء الكبار كما قلت اقتضى الأمر ألوف السنين لكي يقولوا
بتعبير السير آرثر إدينغتون، هذا العالم الكبير جدا، السير أيضا مش عالم عادي، السير آرثر إدينغتون يقول مادة الوجود مادة عقلية، مايند ستاف، مادة عقلية. كون هذا مخلوق من عقل، معلومات، يعني مخلوق باللغة القرآنية، باللغة العربية مخلوق. ما معنى مخلوق؟ معلومات مقدرة موجودة عند الله تبارك وتعالى قبل أن ينشأ هذا الكون، قبل أن يكون. ما دخلناش لمرحلة الجينيسيس، التكوين قبل، ولابد. وهذا الذي الآن صار إليه معظم عباقرة الفيزياء والرياضيات في العالم. السير أيضا جيمس جينز، كلام طويل، قال العقل لم يدخل كأجنبي أو متطفل على هذا الوجود، العقل هو باني هذا الوجود. قال وهو عقل، نعم عقلنا يشبهه، عشان هيك قدرنا نفهم احنا، هذا من رحمة الله بنا، أعطانا هذا العقل هذا الدماغ لا لنعيش بهائم حيوانات أبدا، إنما نحاول أن نفهم بتعبير، وقلت هذا الأخ الفاضل كيف يفكر الله. وهذا تعبير سير جيم جينز وآرثر إدينغتون وأينشتاين الهائل الكبير. أينشتاين قال كل ما يعنيني وأنا مهموم بهذا أن أعرف كيف خلق الله العالم، كيف كان يفكر، ما عدا هذا مجرد تفاصيل غير مهمة. قال هذا هدفي، يا الله قشعر بدني. وهذا جلال العلم وجلال هؤلاء الناس الهائلين. هذا الإنسان على فكرة في المعنى الذي أراده الله تبارك وتعالى، إني أعلم ما لا تعلمون، مش الإنسان الدودة، مش الإنسان الصرصار، أكل وشرب وجنس ونوم وخلاص. هذا دودة صرصار لا قيمة له، لا قيمة لمثل هذا. يحب أن يعرف كيف، إنجاز التعبير اللهم غفرا، كيف يفكر الله. هوكينج نفسه في كتابه الأشهر، مش معروف عالميا، وزع 100 نسخ، تاريخ موجز الزمان، قال بالنص والفص، قال إذا وصلنا في يوم من الأيام إلى نظرية كل شيء، نظرية موحدة يعني العظمى، إذا وصلنا في يوم من الأيام نظرية كل شيء فقد حققنا أقصى ما طمح إليه الإنسان وعرفنا كيف يفكر الرب. طبعا لأن بنظرية واحدة بقانون واحد وحدنا جميع القوى بقانون واحد، تعرف كيف يتصرف هذا العالم المادي كله من أساسه. إذن عرفنا كيف فكر الله، الخطة التي بنى الله على أساسها هذا الوجود، هذا العالم. فيرنر هايزنبرغ أحد المؤسسين الأربعة العظام لفيزياء الكم وميكانيك الكم، ماذا قال؟ قال من رشف أول رشفة من كأس العلم ربما قاده هذا إلى الإلحاد. تلحد، فهمان أنت كثير يعني، فهم رياضيات وفيزياء. قال لكن الإيمان بالله ينتظره في قعر الكأس. شوف هايزنبرغ، مش صعلوك من الصاعد، هايزنبرغ